نحن نتابع في هذه الأثناء صور تأتينا مباشرة من أمام مقر إقامة المنتخب المغربي. طال يعني المسافة ليست بعيدة من المدينة التعليمية إلى مقر إقامته، تقريبا ربع ساعة. ربع ساعة. يعني ربع ساعة. صور مباشرة صح؟ هذه صور مباشرة. وصول إذن حافلة المنتخب المغربي إلى مقر الإقامة، حضور جماهيري كبير، ترحيب بتأهل أسود الأطلس إلى هذا دور ربع النهائي. بعد التأهل إلى ثمن النهائي كان استقبال كبير وحار للوفد وللاعبين داخل الفندق. أكيد سيكون احتفال آخر بنكهة أخرى استثنائية، لأنه المنتخب المغربي أضفى رونق آخر على جمالية هذه البطولة. مش تضحك مهيب، لأنه الاحتفال اللي تكلمت عليه ممكن يتعبهم أكثر من المباراة. أكيد. نتمنى إن شاء الله فقط يكونوا، أنا ما راح أعطي نصيحة لأي واحد. والجميع يحاول أن يأخذ هذه الصور التاريخية. قلت هذا التأهل سيبقى في تاريخ وأذهان المغاربة. على رجع لم يكن لدي استديو، كنت على رجع سيكون هناك، يعني أجواء ممتعة ومختلفة. المغاربة كثر خير مع بعض شيء مختلف البطولة، وأتصور بأنه أسهل عمل الآن هو تحفيز هؤلاء اللاعبين، لأن المحفزات موجودة، مجرد أن ترى كمية المشاعر والاهتمام والكل يوثق في هذه اللحظات التاريخية. يعني نستمتع باللحظة. مشكلة أنه الناس تحاول توثق لحظات تستمتع بها، يعني وجود هؤلاء اللاعبين يمرون امامك هي لحظه تاريخيه يجب ان نستمتع بها قبل نوثقها اصلا. يعني مشكله الهاتف انه اضاع لحظات يعني تاريخيه اصبحنا نوثقها على حساب الاستمتاع بها. هي لحظه تاريخيه من الصعب تكرر قريبا. تفضل. تعرف شو هو الفرق مهيب محمد؟ انه من قبل لما كان الانجاز سواء كان تونسي جزائري سعودي كان تقريبا الانجاز وراء الجمهور تابع للبلد. لكن الاختلاف الحين انه محظوظ المغرب انه جماهيره عربيه مختلفه. صحيح. وهذه هي نقطه القوه. هذا راح يكون اكبر تحفيز للمغرب في كاس العالم. انه يلعب على ارضه وبين جمهوره. طبعا في حتى مسألة المستر انه بعيدا عن الجمهور في كيمياء، في شعور بالامان يشعر به اللاعبين هنا في قطر بحكم اللغه والثقافه. ثم الشعور بالامان، الشعور بالطمانينه، وهذا هو الاساسي. نتائج كورونا بالمناسبه المستر عندما لم تكن هناك جماهير ايام كورونا، نتائج المباريات لم تتغير. الفرق التي كانت تلعب على الارض لا زالت تلعب على ارضها. طبعا. لانه في شعور بالامان. طبعا. لا شعورين، وهذا اعتقد انه يشعر به اللاعبين العرب الموجودين في الدوحه، شعروا بمستوى عالي من الامان بالطمانينه بحكم انهم بين ارضهم على ارضهم بين جمهورهم. محظوظ فعلا الموجود الان في المغرب، وديما مغرب. نعم. خوا ديما مغرب. طيب وزال الاغنيه هذه البدايه وما زالت هي مبروك علينا. حلوه الاغنيه، لا تعبير عميقا، لا يجب ان نكتفي بهذا بل يجب ان نستمر للنهايه. بالفعل. على كل هذه افراح وصور تاتينا من اذكر مقر اقامه المنتخب المغربي في العاصمة القطرية الدوحة. وصلت الحافلة، دخول اللاعبين إلى الفندق، ومثل ما ذكرنا الجميع يوثق في هذه اللحظات التاريخية وهذا التأهل التاريخي. أذكر بمنتخب عربي لأول مرة إلى الدور ربع النهائي من مسابقة عالمية بحجم كأس العالم لكرة القدم في نسخة استثنائية على الأراضي القطرية. هناك أيضا جانب من اللاعبين الذين يجدون ربما الفرحة ويشاركون فرحة التأهل مع هذه المجموعة من الجماهير التي حضرت بأعداد محترمة لتحية هؤلاء اللاعبين. طبعا هي في العادة مهم المدربين يمنعوا هذه الأشياء هذه، وإنما هذا رد الجميل للشعوب، رد الجميل للجماهير، لأنه وقفوا وقفة رجال حقيقية ما تخلوش عن المنتخب
شجعوه بطريقه خياليه. انا نظن انه المدرب حب يعطيهم القيمه الحقيقيه واعطى لهم اللاعبين عشان يفرحوا معاهم. كريستيانو رونالدو سجل 6 أهداف المنتخب البرتغالي. لا يبدو في وضعية تسلل كان كريستيانو رونالدو، وبالتالي تم إلغاء هذا الهدف. النتيجة تبقى على حالها 5 أهداف ل1. بالفعل كريستيانو رونالدو المذكر سجل هدف، لكن لم يقع احتسابه نظرا لوجود رونالدو في وضعية تسلل. بالمناسبة كريستيانو رونالدو دخل في الشوط الثاني وأعطاه الفرصة إذن المدرب فرناندو سانتوش ليسجل حضوره. كريستيانو رونالدو دخل مكان جواو فيليش عند الدقيقة 74، يعني تقريبا المشاركة اقتصرت على الربع ساعة الأخير. محمد صح، انه في النهايه رونالدو تقبل المسألة، تصور انه سيتقبل هذه المسألة، انه سيشارك الان تقريبا في اخر ربع ساعة 20 دقيقة على حسب طبعا مجريات كل مباراة، لكن سيرضى بالدكة، سيتصالح مع فكرة انه الان يجب ان يكون على بنك الاحتياط ما دام الفريق يؤدي بشكل جيد بدونه ويسجل بمعدل هائل. هي افضل مباراة البرتغال تقريبا بعيدا حتى عن النتيجة، اتصور بانه الاداء هو الافضل للبرتغال. فبالتالي هذا هو الاساس، دائما السيطره، لان رونالدو من الصعب السيطره عليه. اذا لم يكن راضي بلحظه يستطيع اشعال قرفه تبديل الملابس، وحينها ربما قد يتعرض المنتخب لحاله تفكيك. لكن انا اتصور بان الدفاع المغربي والمنظومه الدفاعيه للركراكي قويه وصلبه وتستطيع الصمود امام كل هذه الخيارات الفرديه القويه جدا من البرتغاليين اللي لديهم امتيازات فرديه غير طبيعيه. لا أتصور أن فمة منتخب يمتلك هذه الأسماء يستثني البرازيل. برونو فرناندو سانتوش سيضيف قلنا من سبتمبر 2014 على رأس المنتخب البرتغالي، سيضيف انتصار جديد إلى رصيده مع المنتخب. 108 مباراة الآن، 67 انتصار، 23 تعادل، 18 خسارة. كأس أوروبا 2016، دوري الأمم الأوروبية موسم 2018-2019، وكأس القارات كان أنها في المركز الثالث عام 2017. نذكر بسجل المنتخب البرتغالي في نهائيات كأس العالم. أفضل مركز تحصل عليه مركز ثالث في مونديال 66 في إنجلترا، مركز رابع في مونديال ألمانيا 2006، وغادر نذكر من ثمن النهائي في مونديال الأخير في روسيا ضد الأوروغواي بهدف ل2. طيب هذه أفضل مباراة تقريبا في النسختين الأخيرتين بالنسبة للمنتخب البرتغالي. طبعا تحكم تام في المباراة، 5 أهداف، ممكن تكون 6 مثل ما قلنا. تلقى هدف بالخطأ، يعني قليل جدا يعني مقارنة ب5 أهداف. حس هجومي كبير جدا. لما تكون فرصة أن يسجل ظهير أيمن ولا ظهير أيسر ولا مدافع، احنا يعني شيء كبير. في الحين احنا عندنا مدافعين 2 سجلوا أهداف، جيريرو وبيبي. هذا يثبت أنه فيه مجموعة. وكان تكلم محمدي على رونالدو، أنا نظن أنه أصبحت المجموعة أهم عندها أهمية أكثر من لاعب واحد ولا 2، وهذا اللي يقدم الفريق أكثر في المشوار هذا. كنت تكلمت على المدرب مهيب. المدرب هو الكرة البرتغالية، عنده كل إنجازات الكرة البرتغالية، وهذا يحسب له. حتى ولو يعني عنده مدة طويلة جدا مع البرتغال، إلا وأنه هو اللي فاز بكأس أوروبا، هو اللي فاز بكأس النيشنز ليج، هو اللي كأس القارات هو اللي لحقهم الدورة المرتبة الثانية الثالثة. يعني إنجاز كبير جدا.